صباح الخير coach، اسلام المدب من موقع العربي الجديد. اول حاجه بالتوفيق ان شاء الله لكم باعتبار انكم بقيتوا فقط ممثلين الوحيدين للعرب. السؤال يقول التصريح اللي عملته انه المغرب قادر على الفوز بكاس العالم عمل ضجه شويه، ما تشوفش تصريح كما هكا يحط pression على اللاعبين؟ خاصة مثلا نفكرك بجمال بلماضي، تصريحه اللي نفسه تقريبا خلى المنتخب الجزائري بعد ما كان في مستوى معين يفشل في كأس افريقيا، وهذا ما نتمناوهش ليكم بالطبيعة، وحتى يفشل في وصول للمونديال. شكرا. لا، خصهم غير يفهموا شنو قلت. انا ما قلتش غنديو ال coupe du monde ولا واخا بغينا نديوها. بحال اللي بغيت نقول الكره تقدر ترى اي حاجه، وديما كنقولوها حتى لاولادنا، خصك تحلم باش توصل. ولا قلتي واحد الولد بناي ما يقدرش يكون شي حاجه في حياته، عمره ما يقدر يديرها. وحنا دابا حنا l'Afrique عمرنا ما دينا coupe du monde، علاش ما نحلموش بها وعلاش ما نقدروش نديروها؟ هادي c'est un message de positif pour l'avenir، وهادشي اللي كنقول للدراري. حتى حنا ولا دخلنا غنقولوا عمرو ما نقدروا نديو ال coupe du monde، غنخسروا غدا. لا بالعكس، علاش ما نديوهاش؟ وعلاش نتوما الصحافه عربي وافريقي ما تقولوش يقدروا يديوها باش تحتو هاد les ondes positives؟ ولا تقولوا اش كيقول هذا بلماضي يهدر وركراكي كيهدر، حشومه، واحد بلاد ديال l'Afrique عمرو ما يقدروا يربحوها. لا، علاش؟ عندك واحد الولد مدينه صغيره، هو اليوم هو جالس معاك وكيلعب huitième finale coupe du monde. ولا كنت انا كنفكر هيدا ملي كنت صغير، ما نكونش هنا اليوم. donc انا كنقول لك علاش لا ما نديوش coupe du monde ان شاء الله؟ وغدا غنتقاتلوا باش ندوزو الدور الثاني. يمكن ما غاديش نديوها، هاك حلمنا بها وغنتقاتلوا بها باش ان شاء الله يمكن 20 سنه ولا 30 سنه يمكن المغرب ديها ولا السنغال ولا شي فرقه، وغيقولوا كان المغرب كان يقولوا يقدروا يديروها. انا اذا فكرت كان راني غلط. Sí, Attendez. Si.